السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية تربوية جميع الأساتذة والأستاذات، تحية تربوية جميع متتبعي قناة ريديت لجميع المستويات. مرحبا بكم في فيديو جديد. جمعة مباركة. اليوم يوم الجمعة. اللهم اكتب لنا الخير في هذا اليوم واسعد قلوبنا وارحمنا وارحم من علمنا واشفي جميع مرضى المسلمين. إذن في هذا الفيديو سنتعرف على الإقليدية. إذن سنتعرف من خلال القسمة الإقليدية على مكونات أو عناصر القسمة الإقليدية. هو أن هناك المقسوم والمقسوم عليه، الخارج، الباقي. إذن 4 عناصر تتكون منها القسمة الإقليدية دائما. وقلت بأن المقسوم نرمز له بالدي كبيرة، دي ماجسكول، والدي مينيسكول بالنسبة للمقسوم عليه، وكي الخارج، وهنا لو ار والباقي. إذن هذو عناصر القسمة الإقليدية بهذا الشكل. ونكتب متساوية دائما، المتساوية المميزة للقسمة دائما تكتب من خلال هذه العناصر. هذه هي دي كبيرة، بمعنى المقسوم يساوي المقسوم عليه مضروبة في الخارج زائد الباقي، حيث نضع هنا الخارج المقسوم عليه مضروبة في الخارج نضعه بين قوسين. لماذا؟ هنا الضرب يسبق الجمع. إذا زائد الباقي، بحيث أن الباقي دائما يجب أن يكون أصغر من المقسوم عليه. إذا الباقي أصغر من المقسوم عليه. إذا هذو عناصر القسمة الإقليدية، ويجب دائما حفظ هذه المتساوية، لأن في نهاية القسمة دائما نكتب هذه المتساوية، بمعنى باعتبارها من مراحل إنجاز القسمة، يعني حتى تتم نهاية القسمة ونكتب متساوية دائما. إذا سنعطي مثال من الرمز دي كبيرة ودي صغيرة. وهذا دي كبيرة اللي هو المقسوم يسمى بماذا؟ لو بالفرنسية، حيث نعتمد تناوب اللغة في مادة الرياضيات حاليا. لو ديفيداند، لو ديفيداند، لو ديفيداند. المقسوم عليه لو ديفيزور، لو ديفيزور. الخارج لو كوتيان، لو كوتيان. الباقي لو ريست، لو ريست. إذن أخذت مثالا 126 مقسوم على 10. كذلك سنرى طريقة إنجاز هذه القسمة. إذا 126. إذا قبل إنجاز القسمة هنا عندنا الأعداد 1 2 6، يعني 3 أرقام. هنا عندنا 1 2 10، يعني العدد 10. فالعدد 10 يتكون من رقمين، وهنا عندنا 3 أرقام. إذا دائما نأخذ عدد أكبر باش نقسمو هاد 126 على 10. خصنا ناخدو مثلا نشوفوا رقم واحد، مثلا خدينا غير هذا الرقم واحد فهو أصغر من 10. إذا ميمكنش ناخدو رقم واحد، بالتالي كنشوفوا رقمين 12. إذا غادي ناخدو 12. 12 أكبر من 10، يعني غناخدو جوج ديال الأرقام. لاحظتوا أنني درت هنا قوس، بمعنى أنني سنأخذ رقمين. إذا نأخذ رقمين 12. إلا كانت 12 أصغر من 10 غادي ناخدو 3 ديال الأرقام. إذا هنا 12 أصغر من 10، عفوا أكبر من 10، بالتالي 12 كم فيها من 10؟ 12 كم فيها من 10؟ إذا فيها واحدة، بمعنى 10 واحدة، ونكتب هنا واحد. هيا نكتب هنا واحد. هيا واحد مضروبة في 10 تساوي 10. هنا أقوم بعملية الطرح. 12 ناقص 10، إذا 2 ناقص 0 2، 1 ناقص 1 0. ثم هنا أنزل بستة، كنزلو بستة. إذا أتولي عندنا هنا 26. 26 كم فيها من 10؟ فيها 2. 2 في 10، هذه دابا غادي نضربو هذه في 10. الآن وصلنا للمثال الثاني. 2 في 10، هاد جوج هادي نضربو في 10 تعطينا 20. نكتب هنا 20 ثم نقوم بعملية الطرح. 26 ناقص 20، إذا 6 ناقص 0 6، 2 ناقص 2 0. إذا انتهت العملية. هنا الباقي أصغر من المقسوم عليه، 6 أصغر من المقسوم عليه، بالتالي هنا انتهت العملية. العملية تتوقف هنا، واستنتجنا أن الخارج هو 12 والباقي هو 6 والمقسوم عليه هو 10. إذا من خلال هذه يعني المعطيات يمكن أن نكتب المتساوية المميزة لهذه القسمة. إذا المتساوية المميزة لهذه القسمة هي 126. 126 ماذا تساوي؟ 126 نعيد الكتابة تساوي، إذا المقسوم عليه هو 10، المقسوم عليه هو 10 مضروبة في ماذا؟ الخارج هو 12، خارجه 12
إذا نضع قوسين زائد ماذا؟ زائد الباقي هو 6. إذا فهذه المتساوية نسميها متساوية. ما معنى متساوي؟ بمعنى أن ما يوجد في هذه الجهة اليمنى يساوي ما يوجد في الجهة اليسرى، بمعنى أن 26 تساوي هذه العملية. كذلك إلى أعطونا مثلا هذه المعطيات وما أعطوناش المقسوم، يعني كنستنتجوها من خلال هذه المعطيات هذه. إذا ف10 في 12 ماذا؟ نضرب 1 في 12 هي 12 وكنضيفو الصفر. إذا 120 زائد 6، ف120 زائد 6 ماذا تساوي؟ تساوي 126. إذا هذه علاش سميناها متساوية مميزة للقسمة، تسمى بالمتساوية، المتساوية المميزة للقسمة. شفناها هنا، المتساوية المميزة للقسمة هي د بمعنى المقسوم يساوي المقسوم عليه مضروبة في الخارج زائد الباقي. ناخذ مثال آخر للمتساوية، يعني عملية قسمة 63 ناقص 63 مقسوم على 12. 63 مقسوم على 12. إذا هنا يمكن إنجاز القسمة باعتماد يعني مضاعفات المقسوم عليه، مضاعفات المقسوم عليه يعني باش نستنتجو الخارج، وكذلك التعرف على عدد أرقام الخارج، يعني شحال من رقم غادي يكون عندنا هنا، واش رقم واحد ولا جوج ديال الأرقام ولا 3 أرقام. إذا هذه الطريقة يعني سنرى ربما في فيديو آخر إن شاء الله. إذا هنا نضع مضاعفات العدد 12. 12 في 1 تساوي 12، 12 في 2 24، 12 في 3 36، 12 في 4 48. شوف الصورة واش واضحة، الصورة كتغيب بعض المرات. إذا 12 في 5 60، 12 في 6 72. لاحظوا بأن هنا شنو عندنا؟ عندنا العدد 63. إذا 63 ما خصناش ناخذ العدد اللي تجاوزها، ما خصناش ناخذ العدد اللي قل منها بكثير. مثلا 48 ما يمكنش ناخذوها، غادي ناخذ العدد 60. إذا بالتالي باش ناخذ العدد 60، هنا الصورة كتمشي الصورة، باش ناخذ العدد 60 إذا بمعنى أننا غادي ناخذ هذه العملية هذه 12 في 5 تساوي 60. هذه هي المتساوي اللي غادي نكتبوه هنايا، يعني أن الخارج غادي يكون عندنا هنا هو 5. إذا 63 ناخذ العدد رقمين، كناخذ هنا رقمين. لماذا؟ لأن 63 أكبر من 12 وميمكنش ناخذ 6. إذا 63 كم فيها من 12؟ فيها 5، وحنا استنتجناها من المضاعفات. إذا 5 في 12 تساوي 60. 63 ناقص 60 تساوي 3، يعني 3 ناقص 0 3، 6 ناقص 6 0. إذا هنا الباقي هو 3، الخارج هو 5، والمقسوم عليه راه معروف. إذا نكتب المتساوية، المتساوية هي هذه 63 تساوي 12 في 5 زائد 3. قلت بأن 63 هي المقسوم، نرمز لها بالدي كبيرة، وهذا الخارج المقسوم عليه دي صغيرة. الخارج هو كي يساوي 5، الباقي هو 3، هو الباقي. إذا الباقي هو هذا الخارج، وهذا المقسوم عليه، وهذا يسمى بالمقسوم. إذا قلت بأن دائما طريقة إنجاز عملية القسمة إذا كانت عملية صعيبة ولا كتير المقسوم يعني كبير جدا، كنستعملوا مضاعفات ديال المقسوم عليه، مضاعفات ديال هذا العدد اللي كيكون هنايا. اذا كنضربوه في 1 ثم نضربوه في 2 ثم نضربوه حتى كنضربوه في 10 في 20 في 30 حتى كنوصلوا لواحد العمليه اللي هي باش نوصلوا لواحد العدد اللي هو قريب للمقسوم. اذا المقسوم عندنا هنا 63 او حنا وصلنا ل 60، فاش ضربنا في 6 وصلنا ل 72. اذا 72 ميمكنش ناخذوها، غادي ناخذو 60. اذا هنا ان هاد الخمسه هي اللي غتكون عندنا في المقسوم في الخارج، هي تكون عندنا في الخارج. اذا ثم سيكون الباقي 3. اذا 3 اكيد اصغر من 12، فالعمليه انتهت، العمليه توقفت هنا. ناخذ مثال اخر، مثلا عندنا 500 معايا، لأن هنا 500 مقسومة على 40. 500 مقسومة على 40، فيمكن اعتماد كذلك مضاعفات المقسوم عليه. في المقسوم عليه هو 40. إذا باش نديرو المضاعفات ديال المقسوم عليه غادي نديرو مثلا 40 في 1، 40 في 1 تساوي 40، 40 في 2 تساوي 80. إذا هنا غادي تطول عندنا العملية، فمباشرة غادي نمشيو ل 40 في 10.
تساوي كم؟ تساوي 400. 40 في 10 400 باش نقربوا ل 500. إذا 40 في 11 تساوي 440. 400 في 12 تساوي 480. 40 في 13 تساوي 520. إذا نحن فتنا 500، بالتالي سنأخذ هذا العدد هذا اللي هنايا اللي هو 40 في 12 تساوي 480. إذا المقسوم عليه أكيد غادي يكون هو 12. لماذا؟ هنا يتكون من رقمين، إذا بالتالي العدد اللي كيتكون من رقمين يعني محصور بين 0 و 100، يعني أن المقسوم عليه الخارج غادي يكون يتكون من رقمين. ثم ننجز العملية. إذا هنا باش نديرو هاد العملية هادي بطريقة هادية، الإشكال هو أن الهاتف فيه مشكل، الصورة غير واضحة. الإشكال في الصورة كتبان الصورة غير واضحة.